ماذا يجب أن يأكل مرضى السكر؟ كيف يجب إطعامها؟ 7 وصفات لمرضى السكر. توصيات غذائية لمرضى السكر. مرض السكري هو مرض في عصرنا وراثي للغاية ويعزى جزئيا إلى التغذية. على الرغم من أنه من المزعج توخي الحذر بشأن استهلاك السكر بين الناس، إلا أن الحقيقة ليست السكر فقط، إنها حالة يمكن رؤيتها من الأطفال إلى البالغين مع احتمال كبير. السبب الرئيسي هو عدم كفاية هرمون الأنسولين المفرز من البنكرياس. يصبح مزمنا مع زيادة كمية السكر في الدم بسبب نقص هذا الهرمون. ينتج البنكرياس الأنسولين اللازم للجسم. ينتج مرض السكري أيضا عن نقص في إنتاج الأنسولين. يؤثر هذا المرض المزمن الذي يلاحظ في جميع أنحاء العالم تقريبا بشكل كبير على تغذية الشخص. في بعض الأحيان يتم تشخيصه في مرحلة الطفولة. في بعض الأحيان يحدث في الأعمار المتأخرة. مع تقدم العمر، يظهر مرض ضغط الدم أيضا في معظم الناس. يضاف إلى اندفاع الحياة القلق بشأن ما يجب أن يأكله مرضى ضغط الدم والسكري. تظهر أمراض القلب أيضا في الأجسام المتعبة جدا عند الحديث عن ضغط الدم ومرض السكري. الآن عليك أن تكون أكثر حذرا في كل شيء. تتبادر علامات الاستفهام إلى الذهن حول ما يجب أن يأكله مرضى القلب والسكري. على الرغم من أنه لا يقضي تماما على جميع الأمراض، على الأقل باتباع نظام غذائي صحي يقلل من آثاره، إلا أن كل شيء سيتحسن. في هذا المقال قمنا بإعداد دليل تغذية من خلال الاستفادة من آراء أخصائيي التغذية حتى لا يفكر مرضى السكر فيما يجب أن يأكلوه ويشربوه. نبدأ مقالتنا بقول الصحة أولاً. فلوكمتر. ماذا يجب أن يأكل مرضى السكر؟ 1. الكربوهيدرات الصحية. ينصح بتناول الكربوهيدرات لإعطاء الطاقة للشخص طوال اليوم. يتم أيضا تضمين الكربوهيدرات في برنامج النظام الغذائي الصحي. يجب أن يتم تناول الكربوهيدرات أيضا لمرضى السكر. تنقسم الكربوهيدرات إلى بسيطة ومعقدة. المجموعة التي يجب أن يستهلكها مرضى السكر ستكون كربوهيدرات معقدة. عندما يستهلكون الفاكهة ومنتجات الحبوب الكاملة والبقوليات مثل البازلاء والعدس ومنتجات الألبان قليلة الدسم بدلاً من الأطعمة السكرية، فإن سكر الدم لديهم لا يرتفع فجأة. إذا ابتعدت عن الدقيق الأبيض في خيارات الكربوهيدرات، فسيتم منع الارتفاع المفاجئ في نسبة السكر في الدم. يجب تفضيل الحبوب البنية في منتجات الحبوب. نظراً لأن مؤشر نسبة السكر في الدم للأطعمة المحضرة بالدقيق الأبيض مرتفع جداً، فقد يرتفع سكر الدم فجأة. 14 غذاء صحي بأقل نسبة كربوهيدرات. البقوليات. 2. الأطعمة مصدر الألياف. الألياف تنظم نسبة السكر في الدم. يتيح هضم الطعام بسهولة أكبر. يجب أن يفضل مرضى السكر الأطعمة الليفية في الأطعمة التي يتناولونها خلال النهار. يمكن أن تكون الخضروات والفواكه والمكسرات وأطعمة دقيق القمح الكامل ومنتجات القمح الكامل من التفضيلات الغذائية. قائمة الأطعمة التي تحتوي على الألياف. 14 أليافا تحتوي على نسبة عالية من الألياف. وعاء فاكهة. 3. الدهون غير المشبعة. مرضى السكر سيكون لديهم بالطبع دهون في طعامهم، لكن يجب أن يكون الزيت المستخدم من الدهون الأحادية أو المتعددة غير المشبعة. قد يفضلون اللوز والجوز والزيتون وزيت الزيتون. ومع ذلك، لا ينبغي أن ننسى أن الدهون تحتوي أيضا على نسبة عالية من السعرات الحرارية، ويجب تذكير أن الاستهلاك يجب أن يتم باعتدال.
يجب أن يكون مرضى السكر أكثر حرصًا بشأن الدهون عند إعداد قائمة بما يأكلونه. يجب أن تكون الزيوت المستخدمة من الإفطار إلى العشاء زيوتًا صحية. يوصى بعدم اختيار زيوت من أصل حيواني. يوصى باستخدام زيت الزيتون في عجة البيض وشربه في الحساء في المساء. ما هو الفرق بين الدهون المشبعة وغير المشبعة؟ الأطعمة التي تحتوي على الدهون غير المشبعة: لوز. 4. استهلاك الخبز الصحي. الخبز المصنوع من الدقيق الأبيض يحتوي على كربوهيدرات مركزة. أولئك الذين لا يستطيعون الاستغناء عن الخبز في الوجبات يمكنهم حماية صحتهم من خلال تناول الخبز الأسمر أو الخبز المصنوع من الحبوب الكاملة. أثناء تناول الخبز، لا يزال من الضروري اتخاذ الاحتياطات. أي خبز يجب تناوله في نظام غذائي؟ خبز. 5. الصوديوم. المخلات والأطعمة المعلبة هي أطعمة غنية بالصوديوم. عامل آخر يهدد صحة مرضى السكر هو ارتفاع كمية الصوديوم في الدم. عندما ترغب في تناول المخلات مع وجبتك، يمكنك اختيار المخلات منخفضة الصوديوم وغير المملحة. يجب أن يكون استهلاك المخلات معتدلاً للأشخاص المصابين بضغط الدم والسكري. يمكنك أن تأكل المخلات يومياً. على سبيل المثال، يمكنك تناول مخلل الملفوف الأرجواني المحضر في الصباح، أو مخلل معجون الطماطم المحضر في الليلة السابقة. نظراً لأن معدل الصوديوم في هذه الأطعمة سيكون أقل، فإنه يدخل في قائمة الخيارات الصحية. أعراض مرض السكري. أسبابه. طرق العلاج بالأعشاب. خيار مخلل. 6. الحذر من الأطعمة السكرية. أكبر مشكلة لمرضى السكر هي المد والجزر في معدل السكر في الدم. يمكن أن ترتفع وتنخفض فجأة. هذا سيجعلك أكثر انزعاجاً. يجب الابتعاد عن الأطعمة التي تحتوي على حبيبات السكر. سيتعين عليك تعويض ذلك بالمربى التي لم تنقص من وجبات الإفطار ويمكن الاستمتاع بها مع الخبز الطازج. يعتقد أنه صحي لأنه مصنوع من الفاكهة، لكنها تحتوي على نسبة عالية من السكر. يمكنك إرضاء تفضيلات المربى الخاصة بك مع المهروس الطبيعية. سيكون خياراً لاستهلاك المربيات الخاصة المصنوعة بدون سكر. 7. اللحوم ومنتجاتها. بالطبع، يفضل مرضى السكر منتجات اللحوم في قوائمهم، لكن هناك تفصيلاً يستدعي الانتباه: طريقة طهي اللحم والزيت المستخدم. بدلاً من اللحم المقلي، يمكنك اختيار أطباق اللحوم المسلوقة أو بالفرن. سيكون من الأفضل اختيار اللحوم الخالية من الجلد في أطباق الدجاج. تعتبر الأطعمة المقلية عنصراً سيؤثر على صحة مرضى السكر. الأطعمة المصنوعة من الزيوت التي يتم استخدامها بشكل متكرر هي أيضاً حالة يجب على الجميع الانتباه إليها، وليس مرضى السكر فقط. يجب أن يستهلك مرضى السكر اللحوم الطازجة دائماً. يجب تحضير نظام غذائي بتجنب اللحوم المصنعة أو المجمدة. ماذا تأكل المرأة الحامل؟ 8. موازنة السكر في الدم. عن طريق اختيار الأطعمة التي تنظم نسبة السكر في الدم، يمكنك الحفاظ على توازن السكر على مدار اليوم. يمكنك خفض نسبة السكر في الدم عن طريق تناول ملعقة صغيرة من القرفة مع الحليب أو الزبادي يومياً، مع البصل الذي تضيفه إلى وجباتك أو تأكله في السلطات. سيبقى سكر الدم متوازنا طوال اليوم. لا تفوت زجاجة المياه الخاصة بك. مع الماء، يمكنك تجديد جسمك والحفاظ على مستوى السكر في دمك تحت السيطرة. ما الذي يجب أن يأكله مرضى السكري؟ وهو موضوع يتم طرحه بشكل متكرر. تم فحصه أيضا من قبل إبراهيم سراج أوغلو، ولاحظ أن مرضى السكر يعانون من الخمول بمجرد انخفاض السكر في الدم.
لقد أجرى بحثا عن هذا. نتيجة لأبحاثه، ذكر أن نسبة السكر في الدم لمرضى السكر الذين يتناولون البطاطس المسلوقة على العشاء تبقى في حالة توازن. ما يخفض السكر؟ 12 نوع من الأطعمة التي تساعد على استقرار نسبة السكر في الدم. بطاطس مهروسة. 9. التغذية في رمضان. موضوع الصيام لمرضى السكر من المواضيع التي يناقشها الأطباء بشكل متكرر، وتجدر الإشارة إلى أن مرضى السكر الذين يفكرون بماذا يأكل مرضى السكر في رمضان يجب إطعامهم أولاً تحت إشراف طبيب. يجب إطعام مرضى السكر الذين يريدون الصيام كما لو كانوا يتناولون وجبة الإفطار في السحور. يجب عليهم إزالة الملح من مائدتهم وإضافة الكثير من المساحات الخضراء. يجب أن يشتملوا على المكسرات الطازجة وإن يستهلك ثمارهم في أجزاء صغيرة. الإفطار. 7 وصفات لمرضى السكر. 1. وجبة خفيفة الأبرياء. ملفات تعريف الارتباط لمرضى السكر. أهم قاعدة يجب على مرضى السكر الانتباه لها هي كمية السكر في الأطعمة. لذلك، السكر موجود أيضا في المجموعة المحظورة. مع ملف تعريف الارتباط اللذيذ هذا، يمكنك تلبية احتياجاتك الحلوة بأكثر طريقة صحية ممكنة. ملفات تعريف الارتباط لمرضى السكر. ملفات تعريف الارتباط لمرضى السكر. 2. أزلابيا حمية السكري. يمكنك تحضير وصفات لذيذة لاتباع نظام غذائي صحي مع القرنبيط. بتجربة هذه الوصفة، ستضيف نكهة معجنات خفيفة إلى نظامك الغذائي لمرضى السكري. أصبح صنع المعجنات مع اليوفكا شيئا من الماضي. أزلابيا القرنبيط النظام الغذائي لمرضى السكري. أزلابيا القرنبيط النظام الغذائي لمرضى السكري. 3. مواضيع التاريخ السكري. يمكنك قضاء وجبات خفيفة صحية مع كرات التمر اللذيذة، والتي تكون لطيفة مثل اسمها. تلعب الألياف دورا مهما في النظام الغذائي لمرضى السكري. بفضل هذه الوصفة المصنوعة من دقيق الشوفان، ستتم بسهولة في النظام الغذائي لمرضى السكر. مواضيع السكري. مواضيع السكري. 4. كعكة دبس لذيذة خالية من السكر ومناسبة لمرض السكري. يمكن تلبية احتياجات مرضى السكر من السكر بدبس السكر الطبيعي. ستنتهي الرغبة الشديدة في تناول الحلوى مع وصفة الكيك اللذيذة هذه. يجب أن تجرب النكهة اللذيذة التي تجتمع مع البندق والجوز والقرفة. كعكة دبس السكر. كعكة دبس السكر. 5. الحلاوة الطحينية لمرضى السكر برائحتها المعطرة تغلف المطبخ. بعد القليل من الجهد، تنبعث رائحة المطبخ بعد عمل الحلاوة الطحينية. تنتشر رائحة الحلاوة الطحينية الشهية في جميع أنحاء الشقة بأكملها تقريبا. ألا يجب أن يحصل مرضى السكر أيضا على نصيبهم من هذه الرائحة اللذيذة؟ إليكم طعم الحلاوة الطحينية السميد مع وصفتها لمرضى السكر. السميد السكري. السميد السكري. 6. ملفات تعريف الارتباط لمرض السكري من الحنطة السوداء الخالية من الغلوتين. لقد جئنا مع ملف تعريف ارتباط لذيذ لأولئك الذين يعانون من حساسية من الغلوتين وأولئك الذين يهتمون بنظامهم الغذائي بسبب مرض السكري. ملفات تعريف الارتباط من القمح الأسود معك بالحجم الكامل والمذاق اللذيذ. ملفات تعريف الارتباط للسكري الحنطة السوداء الخالية من الغلوتين. ملفات تعريف الارتباط للسكري الحنطة السوداء الخالية من الغلوتين. 7. مافن الزبيب السكري. تم نكهة قوالب المافن لتغذية مرضى السكري هذه المرة. هذه الفطائر المحضرة بتأثير القرفة لتثبيت نسبة السكر في الدم ستحظى بإعجاب كبير.
سيكون الأمر رائعا مع القهوة التركية الخالية من السكر.